أسفي غرقات، أسفي مشات، حاضرة المحيط تتحول إلى محيط، ما بقاتش مطلة على المحيط، هي المحيط النيت. والعجيب الغريب هو أن كاع الأزقة عمرو، كاع الشوارع عمرو، والساحات عباد الله، الساحات اللي من المفترض أنه تكون فيها واحد البنية اللي هي تحتية اللي قوية، واحد القوادس اللي هما كبار باش أنهم يستوعبوا ويحتويوا واحد الكمية ديال الأمطار اللي هي كبيرة. من المفترض خصنا نحطوا التوقعات باش أنه تكون عندنا واحد الكمية ديال الأمطار مثلا، خص على الاقل البنية التحتية ديال الساحات الكبرى انها تستوعب هذيك الكمية ديال السيول وديال الفيضانات وديال الامطار. تبين بان اسفي ما فيها لا واد الحار، ما فيها لا قوات، وإلا قلتوا بانه فيها، ها هي النتيجة. شوفوا المشاهد، شوفوا الكوارث، شوفوا دخلنا عليكم بالله، راه هذا الشيء وما كايناش واحد الكمية اللي هي كبيرة ديال التساقطات ولا شي حاجة اللي هي قياسية، راه واحد الحاجة عادية.